حياكم معنا في وقتها. ضيف اليوم عنده قصص جميلة للساعات اللي جابها معه. بدأ تجربته ورحلته لما كان يبيع ويشتري أثناء وجوده خارج المملكة. ضيف اليوم عمرو الورداني. حياك الله يا عمرو. اديني كده فكرة عن أقدم ذكرى ساعة أنت تفتكرها وكيف الساعات دخلت في حياة عمرو. أقدم ذكرى حتكون ساعة الوالد الله يرحمه. إلى الآن عندي الأوميجا، وأنا أخذتها وبلبسها يعني دائما، كان دائما يلبسها. وبالنسبة للساعة يعني أول ساعة أفتكرها أو أول ساعة أنا طلبتها فكانت هذه جي شوك. فروغمان. فراغمان، يس. ولد عمي اشترى له ساعة تمام. جي شوك. فكنوع من لما شفتها معاه وفي يده عجبتني، فرحت سألت أبويا، قلت له أبغى ساعة وكذا، وقال لي طيب. فهذه الساعة اللي أنا اخترتها هي نفسها، وتقريبا خلينا نقول ممكن من المتوسط إلى الآن. يس. واشتريت الساعة وجلست معايا سنين، وممكن إلين الثانوي وأنا بلبسها. بعدين تقريبا كان حصل فيها انه يبغى لها بطاريه وكذا، وحطيتها على جنب بس. وهذه كانت يعني البدايه بس، وانتهى موضوع الساعات يعني الى خلينا نقول الى الثانوي ما كنت البس ساعات. إيش هي الساعة اللي حاب نتكلم عليها برضو إذا نقول في سياق التاريخ اللي أنت مشيت فيه في الساعة. بعد ما خلصت الثانوي كان المفروض جاتني البعثه على ان انا اطلع لامريكا، وكنت بجهز اوراقي والقبول الجامعه والاشياء دي كلها، وجاء في بالي ان انا تخرجت يعني وانا ابغى ساعه. جميل. كان في وقتها كانت من الساعات اللي مرة تعجبني كانت البرايتلينج النافي تايم، ومرة كنت حابب الساعة، بس وقتها كان سعرها مرة مبالغ فيه لواحد أصلا ما بيشتغل. كان تقريبا سعرها 16,000. أوكي. تخيل، يس. 16,000. يس. يعني دحين لو جاتك تاخذ اثنين. فكنت أبغى واحدة، ما بس كان سعرها غالي. فلما أنا تخرجت من الثانوي وبجهز أوراقي عشان طالع البعثة، جاء في بالي ان انا اطلب من ابوي انه انا ابغى ساعه، بما اني انا تخرجت ابغى ساعه يعني. قال لي بكم الساعه؟ قلت له 16,000. هو كان لابس ساعه في يده كاسي. قال لي ليه 16,000؟ فك الساعه من يده كذا، قال لي هذه شغاله خذها. فضحكت واخذت الساعه ولبستها، ومن هذيك اليوم الى يومك ده الساعه دي عندي من اعز الساعات الى قلبي. متى حسيت إنك أنت صارت الساعات دائما على بالك تبحث تسأل تتفرج تروح بوتيكات؟ شوف، لما كنت في امريكا كان عندي وقت كثير يعني خصوصا في الشتاء، لانه في اوقات ما كان عندي سياره، والسياره حقتي كانت صغيره، فما كنت اقدر اخرج لما يكون في ثلج وزي كذا. بجلس في البيت دائما على النت وبتفرج على هذا. بعدين كان في حوار ما بينه وما بين زميلي رامي السليماني انه هو كان يبي يشتري ساعه. فالحوار كان انه انا بشتري ساعه برضو ما ادري إيه. فوريته كذا ساعه كذا كانت في بالي، فقال لي عمرو استنى وخذ لك ساعه، يعني لا تصرف فلوسك على ساعات يعني اي حاجه كذا، بس استنى وخذ لك ساعه حاجة محترمه، محترمة حاجه زي محترمه. كذا. يس. فقلت له طيب وخلاص، والموضوع راح عن بالي. بعدين صرت انا ادور بنفسي، واخذت تقريبا لونجين دايفر. ف الساعه جميله، وهي فتحت لي الفكرة إنه عالم الساعات. فبدأت أتفرج على فيديوهات وأتابع ناس بتشتري وتبيع، وبعت الساعة. وصرت أشوف إيش في براندات ثانية، وعجبني فكرة إن أنا أبيع وأشتري، لأنه مرة كان سهل في أمريكا إنك تبيع وتشتري، يعني الموضوع ما يحتاج بتشتري ساعة بسعر، تجلس فترة ممكن تعرضها في إي باي، ممكن تكسب فيها $100 $150 على حسب الساعة يعني. طبعا
احيانا في البدايه انت ما تعرف ايش الساعه وايش الناس تحب وايش الناس ما تحب، فيعني مره خسرت مره كسبت. بعدين صار الموضوع عندي انه هوايه، ان انا ابيع واشتري عشان تجرب ساعات عشان ولا اجرب عشان ساعات، تربح وانه منها برضو أفضل؟ الاثنين. اوكي. الاثنين. بعدين اكتشفت يا صاحبي انه صارت ثقيله علي فكره ان انا ابيع الساعه. بدأت تتعلق بالضبط عاطفيا. بالضبط. أيوة. فهنا عرفت انه خلاص يعني انقرصت، دخلت في المجال هذا. هذه الساعة أنا حاب أتكلم عليها برضو، من الساعات اللي كان بالنسبة لي أنا كان سعرها مرتفع، كواحد كان بس بيجمع سيكلز وكان لسه بيدرس في أمريكا وزي كده. درس واتش سيمبل، دقائق وساعات ونحيفة ما شاء الله، أنحف من باقي الترا الساعة. ثين. يس، الترا ثين واوتوماتيك، ما هي مانوال وان. الشيء الغريب في الساعة أو الشيء اللي ممكن يزعج أحد تاني، إنه الساعة لما الروتر بيتحرك، الميكانيزم حق الموفمنت بيتحرك عشان يشحنها، صوته عالي لأنها مرة نحيفة. أوكي. فلو المكان هادي أنت تقدر تسمعه وتحسه حتى وهو يلف جوا. فهذا بالنسبة لي مرة ممتع، لأنه بيعطيك كونكشن مع الساعة، مع الميكانيزم حق الساعة نفسه. موفينج اون للحلوين، من براند كلنا نعرفه رولكس. طيب، كيف سياق وصولك لهذه الساعات؟ بالنسبة للرولكس، بعد ما شفت الساعة حقت زميلي بدأت أبحث عن الرولكس، يعني إيش الأشهر إيش الأحسن. عجبتني السبمارين، سمبل سبمارين. بعدين اكتشفت إنه لا، في سبمارينا وفي سبمارينا نو ديت. بعدين اكتشفت إنه السبمارينا نو ديت هي الأوريجينال سبمارين، يعني أول إصدار للسبمارينا كدايفر واتش كان بدون تاريخ. كان بدون تاريخ، أو بدون ويندو حق التاريخ. بالضبط. وانا بالنسبه لي انا احب الساعه اللي ما فيها ويندو، احب الساعه اللي هي ما فيها ديت. يعني احس انه هي متناسقه اكثر. احب الساعه تكون يعني حتى لما يكون فيها ديت يكون في تناسق في الديت. يعني انا ما البس ساعه الديت ما هو في الثلاثه، يعني في الثلاثه 6 اوكي، لكن لا تحط لي هو مثلا ما بين 4 و5. احس انه هو مضاف. ايش السبب؟ شكله بيطلع غريب، شكل الساعة بيكون غريب. طبعا هذا بيكون آراء شخصية بعد سنين من البحث، وبعد سنين من انه انت بتشتري وتبيع وتشتري تلبس وتبيع، وبتجرب خلاص بيكون بالضبط بتتأقلم على حاجات، وبيكون عندك فكرة انت ايش تبغى. هل انت الشيء ده تبغاه، ولا هل انت الشيء ده يضايقك؟ في اشياء صغيره بسيطه ممكن بالنسبه لك، يعني في الهوايه ممكن شيء بسيط مره يخليك ما تشتري ساعه. لو انا جيتك وقلت لك في الليست حقت ساعاتك اكثر ساعه انت تبغاها، بس حاضيف لك ساعه في مكان الساعه 4 تاريخ، ممكن ما اشتريها، تخرب عليك الساعه. يس. ممكن ما اشتريها. وفي فعلا في كذا ساعه، من ضمنهم البلان بان 50 فاذم، عندهم برضو هذه المشكله انه بيحطوها في الاربعه، الشباك حق التاريخ في الاربعه. هم ما عندهم هذه المشكله، انت ما عندك هذه التفضيله. بالضبط. هم ما هي مشكله بالنسبه لي انا، يقول لك الزبون دائما على حق. خلاص بما هم اني انا عندهم الزبون، مشكله، انت صح. بس هم عندهم واحده ثانيه، عندهم البيج داي، عندهم الاثنين تحت. أيوة. يعني عندهم 2 ويندوز وفي الستة تحت. ايوه. شكلها جدا متناسق، الساعه اجمل. بالضبط، الساعه اجمل، باين انه متعوب عليها. في فكره ورا فين كل حاجه تنحط في بالضبط. المينا. يعني انا برضو من الساعات اللي احبها الالانجي، عشان فكره البيج دايت تحس انه من جد شيء متعوب عليه، مش بس ويندو خلاص، لا. فهذه من الاشياء اللي تعتبر انها كومبليكيشن، تعقيد. فبالنسبه لي هذا يعني اكسترا، يعني يظهر جمال الساعه والتعب اللي الشركه والصانع والمصمم أخذ الوقت إنه هو أصلا يطلع حاجة متقنة. طيب، من النو ديت سبمارنر، أنا شايف
في هالك اللي هي برضو سبمارينر. اوكي. ايش حكايه الهالك؟ هذه جبتها من لما رجعت من أمريكا، تخرجت ورجعت من أمريكا. كنت أبغى ساعة وحطيت اسمي، ومن الأشياء النادرة طبعا زي ما أنت عارف اتصلوا علي وهذه الوالد الله يرحمه اشترى لي هي بمناسبة التخرج. الله يرحمه. فهذه يعني أنا من الشخصيات المفضلة عندي كان هولك، واللون حق الساعة مرة جميل. فأنا تغطيت على موضوع الديت وأخذت الساعة لما جاتني الفرصة، ومن الساعات العزيزة علي طبعا بما إنها هدية. مع انها ما زالت سبمارينر، ما فكرت في ديت جاست او في موديل تاني بما انه انت عندك سبمارينر؟ زي ما قلت لك، إذا أنا أبغى حاجة مش لازم يكون الموضوع ممكن في الأول كان باكسز، إنه أنت خلاص جبت رولكس خلاص خلينا نجيب حاجة. لا، صار الموضوع بالنسبة لي أنا إيش اللي ممكن يناسبني، أو إيش اللي ممكن يسعدني، أو إيش اللي أنا أبغاه. فانت مناسبك موديل بالضبط. السبمارينر من رولكس. بالضبط. جميل جميل. ولعلمك في برضو واحدة ثالثة إن شاء الله لو ربنا أراد، اللي هي السميرف. بأسعى إن أنا يوم من الأيام إن أنا أقتني واحدة إن شاء الله. من الساعات اللي أنا حاولت قد ما أقدر إن أنا أحبها بس ما زبطت معايا المون واتش، لدرجة إنه أنا أخذت ساعة من صديقي وجلست عندي أسبوع بس ما لقيت فيها الشيء اللي هو يخليني إن أنا أشتريها. وهذه حاجة تعلمتها بعد الشيء ده، إنه مش كل حاجة الناس يعني أنت عارف جات فترة وممكن إلى الآن ناس كثير أنت تعرفهم يقولك في الكوليكشن لازم يكون في سبيد ماستر. هذا يعني هذا لازم قانون سري كده بين بالضبط. بالضبط. فما في شيء اسمه قانون، ما في شيء اسمه لازم. ما في شيء اسمه صحيح. لازم. إذا الشيء ما هو مناسبني، إذا الشيء ما هو على مزاجي، لا. في الأول والآخر ترى، وخصوصا الهواية هذه، يعني أنت ممكن تخرج من بيتك وترجع بيتك وما أنت محتاج ساعة. وفي الديت جاست هذا الكونفجريشن بالتحديد. أوكي. دينا ايش قصة الساعة دي؟ هذه كانت ساعة الوالد. أوكي. أخذها بعد 40 سنة في عمله في شركة الزاهد. ما شاء الله. فهذه كانت هدية حقت التقاعد حقه. هو ما كان بيلبس الساعة، فلما جيت أنا وراني الساعة قلت له أنا أبغى ألبسها. قال لي خلاص خذها البسها أنت، بس أعطيني ساعة تانية. فأنا أعطيته الJLC وأعطيته السيكو اللي أنا لابسها هذه، وأخذت منه الرولكس على أساس إن أنا ألبسها، ولين ما توفى الله يرحمه. الله يرحمه. وهذه الساعة معايا، وهدول الساعتين هو اللي يلبسهم. لو عمرو اليوم حيرجع يقابل عمرو قبل 10-15 سنة، أوكي. ايش النصيحة اللي حتديها لنفسك بعد ما عديت بهذه الرحلة في تجميع الساعات؟ تقريبا نفس يعني اللي أنا كنت حسويه حيكون نفس الشيء. الشيء الوحيد اللي ممكن يختلف لو أنا أعرف إيش يعني سوق الساعات أو عالم الساعات إيش حيقول به اللي بيحصل الآن من 10 سنوات. يعني في براندات كثيرة أنا كان ممكن أشتريه في ذاك الوقت، knowing إنه هي سعرها حيصير زي كذا. يعني لما بديت رحلة تجميع الساعات، يعني في الوقت هذا كان صعب إنه أنت تجيب باتيك أو تجيب AP فيبغى لك مجهود وفلوس وخبرة إنك توصل لدرجة إنه to justify the price that you're putting. إذا you can afford it، يعني أنت تقدر تقتني الساعة وعندك فلوسها وبتسعدك وما حسبب لك مشاكل أسرية ولا بتضر أحد ثاني ولا بتضر أحد ثاني. عيش حياتك. بالضبط. هي أنت لما تيجي تشوف، يعني في ناس يقول لك لا والساعة وهو راكب سيارة قيمتها مثلا $500,000. طب إيش الفرق؟ ما هي
يقول لك لا هذه السيارة، انا هوايات سيارتي وتفضيلات بالضبط، انا سيارتي بتوديني من المكان ده للمكان ده، نفس سيارتك. اوكي نفس الشيء، ما تفرق. بس هي الموضوع زي ما انت قلت، انت الناس بتفضل حاجة عن شيء، بيسعدها حاجة عن شيء تاني، بس هذا هو. جميل. بالعكس في عالم الساعات برضو انت عندك ممكن الساعة قيمتها تجلس معاك وسعرها يزيد اذا انت تعرف انت ايش بتشتري. صحيح. بس وعندك فكرة عن وضع السوق، وعندك بالضبط. فكرة عن التوجه. طبعا انا ما بقول انه هذا المفروض الشيء الوحيد اللي يحكمك، بس اذا حيجي كبونس على الساعة اللي انت تحبها وتبى تشتريها وتقتنيها، صحيح، ليش لا؟ فمرحبا حيخسر، يعني ما اهلا حد فيها. حيكرهها. بالضبط. صحيح. ليه لا؟ يعني انا اشتري ساعة بعد 5 6 سنوات، يعني الاثنين هذول مثلا لو تكلمنا عليهم، يعني أنا ممكن اشتريت هذه ممكن ب5,000 دولار أو 6,000 دولار، دحين قيمتها 10,000 دولار. هذه تضاعف سعرها دحين لأن ما صار discontinued وكالة من الوكالة. طبعا أنا لما اشتريتها ما كنت من أعرف، الشركة. ما كنت أعرف. الله يعطيك العافية يا عمرو، الله يسعدك على حضورك وعلى انك انت نورتنا. حبيبي، الله يسعدك. كولكشن جميل، الله يبارك لك فيه، وان شاء تسلم، الله الله للافضل وللاجمل. الله يسعدك الشايع حاب يقدم لك هدية بسيطة عشان انك انت حبيبي. نورتنا في المقابلة، الله ان يسعدك. شاء الله تعجبك. شكرا. الله يسعدك. شكرا لعمرو على مشاركته في هذه الحلقة، وشكر خاص للشايع للساعات على دعمهم لهذا المحتوى. تابعونا وشاركوا الحلقة إذا عجبتكم، واكتبوا لنا في التعليقات مين حابين تشوفوا المرة الجاية.